النار حتى يغلي. أصدقائي، شاركوا هذا الفيديو مع من يحتاجه. سنحتاج إلى 9 أوراق غار. أضف أوراق الغار إلى الماء المغلي. أوراق الغار هي علاج طبيعي لتهدئة الحلق المتهيجة. لديها تأثير مضاد للالتهابات ومطهر. أغطوا الوعاء واتركه على النار لمدة 6 دقائق على نار متوسطة. ارفعه عن النار. صفي الخليط واتركه يبرد. عصر عصير ليمونة واحدة. الجرعات العالية من فيتامين سي في الليمون تعزز المناعة وتقلل الالتهاب. أضف 3 ملاعق كبيرة من العسل. العسل له تأثير مهدئ على الحلق، وهو واحد من أكبر الحلفاء في مكافحة الأغشية المخاطية المتهيجة. صب الخليط في جرة زجاجية. دعه يبرد واحفظه في الثلاجة. يجب على الكبار تناول ملعقتين أو 3 ملاعق يوميا، بينما يجب على الأطفال تناول ملعقتين على الأكثر يوميا. إذا وصلت إلى هنا، اترك لي في التعليقات في أي مدينة وجدت هذا الفيديو. شكرا.